السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنشوف النهاردة مع بعض أول درس من كورس أوتوكاد 2022. هنحاول في الكورس ده نشرح الأوتوكاد، المميزات الجديدة اللي الشركة نزلتها في أوتوكاد مع البيزك الأساسية والحاجات القديمة اللي موجودة في الكاد، بحيث إن احنا بعد ما نخلص الكورس ده نكون على علم بكل حاجة أو بكل الحاجات اللي تقدر تساعدنا في شغلنا في الأوتوكاد. تمام. فأول حاجة هنشرحها النهاردة اليونت والأوبشن. دول أول ما تفتح البرنامج بتحتاج تظبط اليونت اللي انت شغال بيها والتطبيقات اللي انت شغال بيها، وبتحتاج تظبط الأوبشن بتاعة الأوتوكاد. فلو جينا هنا لاحظنا اللوحة دي هتلاقيني شغال هنا أو هتلاقينا شغالين هنا بالمليمتر. جميع اللوح اللي هي بتيجي دلوقتي أو اللوحة اللي بتتعمل دلوقتي، يعني 90% من اللوح بقت بتتعمل بالمليمتر. وده ليه؟ لو عندنا مثلا يعني الحاجات الصغيرة، الباب مثلا، الشباك، الحاجات دي بيفضل إن مقاسها يكون بالمليمتر. يعني لو جينا هنا اخترنا هنا ميجر واخترنا ديستانس وقلنا له عايزين ديستانس، هتلاقي طبعا هنا معلمش معايا هنا إلا لما تفعل السناب دي. انت بتقول له يعني لما تلاقي اند بوينت علم اختارها لي، لما بتلاقي ميد بوينت اختارها لي. فانت بتعلم هنا وهنشرحها بالتفصيل. فانا هنا هقول له انا عايز تاخد سناب من الاند بوينت، هيختار الاند بوينت زي ما انت شايف، فاعمل سناب فيها للاند بوينت هنا. هتلاقي هنا جايب لك المقاس بالمليمتر، فالمقاس يبقى معاك مظبوط وتقدر يعني ما يبقاش فيه عندك اي غلطات في المقاسات اللي هي بالملي. عشان نظبط نعرف الكاد ان احنا شغالين بالمليمتر، بتيجي هنا تضغط. هنشوف اول امر معانا هو امر يونت، بتقول له يو ان بس وبتضغط على انتر. تاني عشان تكتب اي امر في الكومن هنا تيجي في اي حتة في الشاشة وبتكتب الامر بتاعك اليو ان وتتكى انتر، هيفتح لك الدروينج يونت زي ما انت شايف. فهنا الانجل وهنا اللينس وهنا الحاجة اللي احنا شغالين بيها اللي هي السكيل. فهتقول له السكيل اللوحة دي بالمليمتر زي ما انت شغال، او لو انت عايز تشتغل بأي حاجة تانية فهو البرنامج بيوفر لك انك تشتغل بالمليمتر بالانش وبالفيد وبكل حاجة انت محتاجها. تمام. وهنا التايب بتتأكد ان هي ديسيمال لو انت شغال بالمليمتر، اما لو انت شغال بالانش اختار اللي هي الارك دي. بيجي لك هنا بتلاقي هنا جايب لك الوحدات بالانش، وانجينيرنج نفس القصة هتلاقي بالانش برضو فيت. فهتختار ديسيمال هنا ان انت شغال بالمتر وبالمليمتر. ده الطيب، يعني هتلاقي عندك الجريد والطيب بتاع المساحة والكلام ده كله. فانت بتيجي هنا برضو بتختار ديسيمال وانت شغال بالمليمتر. والدقة هنا انت بتختار الدقة، يعني احنا كنا شايفين ان في كام صفر هنا، هتلاقي صفر واحد فتعمل الدقة زي ما انت عايز. يعني الكتابة مثلا 10363 عايزه يجيب لك صفرين بعدها ولا لأ، فانت بتختار الدقة المناسبة ليك، سواء عايزه يجيب لك الرقم كده أو كده أو صفرين علامة كام علامة عشرية يعني. فبتختار من هنا الدقة بتاعتك. تمام. ايه هي الكلوك وايز دي برضو يعني حاجة مهمة انك تكون عارفها. لو جينا اتكينا هنا على دايركشن هنلاقي الايست عند صفر والنص عند 90، الوسط عند 180 والساوث يعني كده الاتجاهات مع عقارب الساعة. عايز تحجزها عكس عقارب الساعة هتضغط على كلوك وايز، هتبص للدايركشن هنا هتلاقيها اتشقلبت، يعني هتلاقيها بقت عكس عقارب الساعة. هتلاقي الايست عند صفر والنورث عند 250. فانت هتشيل علامة الكلوك كويس، بس دي عشان تكون عارف كل الحاجات اللي موجودة في البرنامج. فدي كده احنا ظبطنا الوحدات بتاعتنا. كده الوحدات الرئيسية بتاعتنا في البرنامج اتظبطت. ظبطنا اللينس خليناه ديسيمال، لو هو مش معمول على ديسيمال هتختار ديسيمال، ولو انت شغال بالمتر خليها بالمليمتر، او لو انت بتفضل الشغل بالمتر خليها متر، مفيش اي مشكلة. بعد كده بتضغط على علامة الاوكي. هنشرح بعد كده تاني حاجة معانا في الدرس وهي قائمة الأوبشن. لو اخترت أو بي، لو كتبت أو بي واتكيت انتر هيجيلك قائمة الأوبشن. أول حاجة الفايل، دي الفايلات بتاعة البرنامج. فالفايل دي ممكن تستفاد بيها في ايه؟ يعني لو جيت هنا مثلا هيقولك ان اللوكيشن بتاع اللوح، لو انت شغال على اللوح والكهرباء قطعت هتلاقي اللوح بتاعتك فين. هتلاقيها في اليوزر، في اليوزر نيم بتاعك في التم. لو عايز تحطها في مكان تاني تقدر توصلها بسهولة هتيجي هنا تضغط على براوز، هتختار هنا، تختار براوز هنا وتختار ديسكتوب مثلا وبتعمل نيو فولدر هنا وبتحط الحاجة فيه. يعني ممكن أعمل على الديسكتوب واكتب تم
واحفظ هنا مثلا اخلي ده المكان بتاع حفظ اللوحات مع الديسكتوب على التيمب لوكيشن. بتختار المكان اللي يريحك. ده الاكسريف. لما نشرح الاكسريف برضو بتختار له الباك اب لوكيشن، يعني الاكسريف ما بيحفظش مع الكات في نفس الفولدر، فهنا تقدر تختار ملف للاكسريفات تسيف فيه. تمام. دي الحاجة المهمة في الفايل اللي هنشرحها دلوقتي. بعد كده الشاشة الديسبلاي، دي الخيارات بتاعة الشاشة. طيب ايه الخيارات بتاعة الشاشة؟ يعني لو جينا هنا هنلاقي هنا الكولر سين دارك، ده الريبون اللي هي اللي فوق دي بيقول لك ان هي لونها اسود. لو انت عايز تغير لونها لللايت هو مديك خيارين بس ليها، فبتتك ابلاي. دي على حسب راحتك طبعا في الشغل، يعني دي تظبطها على حسب راحتك انت في الشغل. انا خليتها لايت، انت عايز تخليها لايت خليها، عايز تخليها دارك خليها، رجعها دارك زي ما كانت. تمام. دي اللارج بوتن بتاع التول بار، ودي يعني تفضل تسيبها زي ما هي كده، الا لو عايز تغير مثلا اللون بتاع اللون الاسود اللي موجود هنا. بتتك على كولر هنا، وبتيجي هنا تختار اي لون تاني وليكن الوايت مثلا، وبتضغط على ابلاي بتلاقي اتحولت لابيض هنا، يعني خليتك كأنك هتطبع، او بتخليها زي لون الورقة اللي هتطبع عليها. فيعني الحاجات دي يكون عنها فكرة كده، بس افضل انك تكتبها زي ما هي. هنا يعني برضو الحاجات دي من الحاجات المهمة. اللي ده السهم، يعني حجم السهم بتاعك، يعني لو خليته اللي هو المؤشر اللي بتشتغل بيه، لو خليته 100% هتلاقيه ملا الشاشة كده بنسبة 100%. تمام. أنا طبعا بفضل أشتغل بالديفولت بتاع البرنامج اللي هو ال5. تمام. هنا الإكسريف ديسبلاي. لما هنشرح الإكسريف هنشرح دي يعني دقة عرض الفيد بتاع الديسبلاي، الاكسريفات تبقى ظاهرة قد ايه. وهنا لما بتعمل ايديت للاكسريف بيجيلك بيخليه ظاهر قد ايه عن الاكسريفات اللي انت مش متعدل عليها في الوقت ده. بعد كده هنشرح قائمة، هنخش على قائمة الأوبن أند سيف، ودي المهم فيها، المهم جدا فيها اللي هي السيف از. انت عايز تحفظ الكات بتاعك دي، لو حفظت طبعا على نسخة كات 2022 هيروح للاستشاري أو هيروح لأي حد بيراجع اللوح، فممكن ميبقاش عنده النسخة اللي هي دي، فطبعا مش هيشتغل عنده. فانت هنا بتسيف، بتقول للبرنامج سيف لي على نسخة 2007 أو نسخة 2000 أو نسخة 2004. بس أنا بفضل دايما أسيف على نسخة 2007. طبعا مش هتلاقي حد شغال على كاد أقل من 2007 دلوقتي، بس أنت اعملها احتياطي على 2007 عشان كل النسخ اللي فوق دي من أول 2022 لحد 2007 يبقى اللوحة اللي أنت تحفظها دي شغال عليها. تمام. يبقى كده هتعملها هنا أوتوكاد 2007. تمام. دي حاجة مهمة جدا. هنا الأوتوماتيك سيف احنا شرحنا في الأول إن الكاد بيسيف لوحده في الملف اللي غيرناه هنا وخليناه الديسكتوب، اللي هو الملف اللي حطيناه على الديسكتوب. فهنا بيقول لك بقى ايه انت عايزه يسيف لك كل قد ايه، فبتقول له انا عايز اسيف مثلا كل 10 دقايق، كل 20 دقيقة. انت ممكن في ال10 دقايق دول تعمل شغل كتير جدا والكهرباء تقطع، فانت لا، هتقول له انا عايز اسيف كل 5 دقايق. فهو بس كل اللي هيفرق معاك ان البرنامج بيوقف ثانية كده وهو بيعمل اوتوماتيك سيف. فانت لو شغال على لوح كبيرة انصحك ان انت تخليها يعني خليها 10 دقايق. متهيألي 10 دقايق مش هتكون اشتغلت فيهم شغل كتير جدا. دي الحاجات المهمة في القائمة دي. بعد كده دي قائمة الطباعة. انت بتختار الديفولت بتاعك، انت بتطبع مثلا على دي الطبعة بتاعتي مثلا، فانا بطبع عليها دايما، فبختارها اخليها الديفولت بتاعي. بتظبطها من هنا، او انت بتطبع PDF وبعد ما بتطبع الPDF بتوديها للطباعة، فهتختار الادوبي مثلا لو انت بتطبع بالادوبي، او DWG2 PDF وهكذا. السيستم هنا دي الاعدادات الخاصة بالهاردوير. اكسسوري اللي هي كارت الشاشة، يعني هتلاقي هنا اعدادات كارت الشاشة بتاعك، هتلاقي كارت الشاشة بتاعك هنا. فانت لو لقيت الخيار ده مش متفعل تفعله عشان جودة الصورة 3D Display Setting تبقى متفعلة معاك، وتلاقي الشاشة ظاهرة معاك بشكل كويس. فهتتعلم على الهاردوير Acceleration دي وتتأكد ان هي متفعلة عندك. تمام. دي الحاجة المهمة اللي هنشرحها في القائمة هنا. دي اعدادات الرايت كليك، لو عايز تغير الرايت كليك بتاعك، لو عايز يعني الرايت كليك هنا بيديني قائمة البيست وقائمة الكوبي والقائمة دي. لو انت متعود على القائمة القديمة
ممكن تغيرها من هنا. انا هسيبها زي ما هي. ده الدرافتنج. انت الاوتو سناب لما شرحنا هنا عملنا الاند بوينت سناب، بتصغر او بتكبر السناب بتاعك تخليه بالشكل ده. وهنا شكل السهم بتاعك او شكل الماوس بتاعك ممكن تكبر او تصغر برضو من هنا. تقدر تتحكم في الحاجات دي كلها من الدرافتنج هنا. ودي ال 3 دي، دي الخيارات الخاصة بال 3 دي موديل، ودي الخيارات الخاصة بالسلكشن. ده البيج بوكس مثلا بتاعك، وده الجريب سايز. ممكن تغير الحاجات دي كلها. تمام. اللي يهمني هنا برضو قائمة البروفايل. لو انت عدلت على اي حاجة في الكاد، يعني لو شلت قائمة الريبون دي، ناس كتير بتشيل قائمة الريبون دي مش بتلاقيها. فانت كل اللي عليك لو انت عدلت اي حاجة في قائمة الاوبشن دي، او عدلت اي حاجة في خيارات الكاد الرئيسية، بتيجي هنا كده وبتعمل ريزيت وبتعمل ابلاي وتك اوكي، ترجع كل الاعدادات اللي انت عملتها دي زي ما هي. تمام. او بتعمل لنفسك يعني قائمة جديدة وبتعدل فيها براحتك، وبتعمل لها سيت كارنت ان انت بتختار ان القائمة دي تكون الاساسية بتاعتك. كده استعرضنا الحاجات المهمة في قائمة اوبشن، وعرفنا ازاي نظبط اليونت بتاع اللوحة. والى هنا يكون انتهى اول درس. اشوفكم في الدرس التاني ان شاء الله على خير.